السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وعندي هنا سؤال هندسة: أوجد المسافة بين مركزي الدائرة الكبرى والدائرة الصغرى. معنا هنا في مستطيل في داخله 3 دوائر كما نرى: دائرة صغرى، دائرة متوسطة، دائرة كبرى. طبعا هنا قطر الدائرة الصغرى 3 سنتيمتر، وهنا القطر الدائرة الوسط هنا 4 سنتيمتر، وهنا عندي الدائرة الكبرى القطر بتاعها 6 سنتيمتر. وهتلاحظ ان الدوائر الثلاثة متماسة من الخارج كما نرى امامنا. طيب ايه المطلوب؟ موجود في مسافة بين مركز الدائرة الكبرى ومركز الدائرة الصغرى، المسافة بينهم اللي هنا الجزء ده اللي باللون الأحمر. المطلوب إيجاد طوله. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لك رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر المسافة هنا هنبتدي المسافة الكبيرة دي اللي هو طالبها هنبتدي نقسمها لجزئين. جزء هنا هنسميه اكس وجزء هنسميه واي. الجزء ده اللي هنسميه واي والجزء ده هنسميه اكس. وهنبتدي ان احنا نوجد واي ثم نوجد اكس، وبعد ما نوجدهم الاتنين نجمعهم مع بعض فنوجد الطول كاملا. طبعا هنا كان القطر هنا كان 6، يبقى إذا نص القطر 3، وهنا كان القطر 4 يبقى نص القطر هنا كام 2، وطبعا هنا كان القطر 3 يبقى نص القطر لوحده بيكون 1 ونص. هبتدي أنا الواي دي نفس المسافة لو جينا إن احنا نزلناها لأسفل هنا هتكون هنا واي كما نرى أمامنا هنا. فبالتالي هنا الجزء ده هنا فيه زاوية قايمة، فهنبتدي نوصل المركز بالمركز فهنصنع مع بعض. هنا هيكون معايا مثلث قائم الزاوية. مثلث قائم الزاوية كما نرى أمامنا هنا هيكون هنا ده واحد، دي هنا واي اللي كانت فوق نزلناها تحت، هنا دي واي، وهنا طبعا الطول ده الجزء ده هيكون واحد. ليه؟ لأن ده كلها كانت 3، وهنا الجزء ده هنا 2 اللي هو نص القطر الدايرة دي. طبعا 3 ناقص 2 بيكون واحد، فبالتالي ده طوله معلوم. ودي ضلعي القائمة موجود، وهنا ده هيكون ده طبعا 5 لأن 2 و3 5 المسافة هنا. فبالتالي أقدر إن أنا أشتغل بنظرية فيثاغورس. فهشتغل بنظرية فيثاغورس. كان عندي هنا ان الواحد تربيع زائد الواي تربيع ده بيساوي الخمسة تربيع، يعني هنا 1 زائد الواي تربيع بتساوي ال25. طيب هبتدي ان انا انقص 1 من الطرفين، فبالتالي هنا الجزء ده خلاص يبقى الواي تربيع بتساوي 24. طيب هشتغل الجذر التربيعي للطرفين عشان اتخلص من التربيع مع فبالتالي هتكون الواي هنا معايا الواي بتساوي هنا ال 24 دي. الجذر ال 24 دي عبارة عن كام؟ عبارة عن 4 في 6. يبقى إذا الواي أنت عارف الجذر التربيعي للأربعة عبارة عن 2، يبقى 2 جذر كام؟ 2 جذر 6. يبقى قدرت أحصل على المسافة الموجودة معايا واي وهي عبارة عن 2 جذر 6. يبقى المسافة هنا الواي الجزء ده 2 جذر 6 كما نرى أمامنا. طيب الموضوع اكس اللي هنا هبتدي ان انا انزل باكس اللي هنا هنزل بها نفس اللي عملته في الخطوه الاولى هعمله هنا، هننزل بها لاسفل. وبالتالي هنبتدي نعمل برضو نوصل المركز بالمركز. هنا هيكون ده معايا اكس ويتكون مثلث قائم عشان ناخد برضو نفس الفكره نظريه فيثاغورس. وطبعا ده كان القطر كامل للدايره الصغيره كان 3، يبقى اذا ده 1.5 والجزء هنا هيكون 1.5. فبالتالي هنلاحظ هنا المسافة هتكون بين المركزين 3.5، لأن كان هنا 2 وهنا 1.5، يبقى المجموع بتاعهم 3.5. ودي طبعا اكس الموجودة معايا، والضلع ده هيكون طبعا 2.5. وابتدي اخد المثلث لأسفل هنا وابتدي اتعامل بنظرية فيثاغورس. عندك هنا 2.5 تربيع زائد الاكس تربيع بتساوي 3.5 تربيع، يعني هنا الجزء ده هيكون 6.25 زائد الإكس تربيع هنا بتساوي 12.25. نبتدي نطرح من الطرفين 6.25 ناقص هنا 6.25. الجزء ده بيروح، يبقى إذا الإكس تربيع هنا بتساوي لما نطرح الاتنين دول من بعض هيكون معاك الناتج ب6. نبتدي ناخد الجذر التربيعي للطرفين، التربيع يروح مع الجذر، يبقى اذا قيمة الاكس بتاعتي هنا هتساوي جذر التربيعي لل6. يبقى جبنا
قيمة الإكس بجذر التربيعي للست. يبقى إذا أصبح هنا كان معاك 2 وجذر 2 جذر 6 وهنا جذر 6، فبالتالي نجمعهم مع بعض عشان المسافة نبتدي نحسبها. لما نيجي نجمعهم هتساوي كام؟ هنا 3 وجذر 6. واحد هيقول لي ده هنا كانت 2، ما هي الجذر 6 خلي بالك دي مهمة أوي إنك تعرفها. هنا المفروض بيكون في واحد واتنين 3 عشان تبقى عارف، وجذر 6 طبعا هو اللي كتب. يبقى إذا دي المسافة اللي موجودة بينهم سنتيمتر. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.